السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ محمد ياسير الدهسي، أستاذ مادة التربية البدنية بمؤسسة حسن الثاني. بسم الله نبداو. أتمنى أنكم تكونوا في الأحوال الجيدة. Nous avons commencé à s'adapter avec ce confinement. قدر الله يهدي، دونك on doit s'adapter. نتمنى إن شاء الله في الأيام القادمة تكون الأمور إن شاء الله بأحسن الأحوال. restez chez vous. نتمنى أن لي كور ا ديستونس كيبان ليا لا بليبار ديال الأساتذة كملوا البروغرام ديال لي كور، بقى إن شاء الله يكون دي ريفيزيون المقرر سورتو بالنسبة للتلاميذ ديال الثانية بكالوريا. جو فو سويت بون كوراج، ان شاء الله يكون هذا العام مزيان. تو الموند فا ريوسير. دوك اخر كور بالنسبه لينا سيتادير اخر سيكل هو السيكل ديال الهاندبال، بروغرام انه يكون اخر حلقه دراسيه عندنا. دوك بالنسبه للهاندبال اون اكتيفيتي كي في بارتي ديال لي سبور كوليكتيف. كرة اليد رياضة من الرياضات الجماعية، إضافة لكرة القدم، كرة السلة، كرة الطائرة. دونك هاد السنة nous avons l'opportunité de voir 3 APS collectifs, à savoir volleyball, basketball et handball. Donc je vais commencer avec un petit historique de handball. فقط واحد النبذة تاريخية على الرياضة، ثقافة عامة باش نكون بلوزومون عندنا فكرة على الرياضة اللي غادي نخدمو. دوك النوميناسيون ديالها الا سمعتو البرونسياسيون كتسمى هاندبال. علاش؟ انطلاقا من لا برونسياسيون اللي هي المون، ما كنقولوش هوندبال، ماشي فوتبول باسكيتبول، كنقولو هاندبال انطلاقا من اللغة الألمانية. برونسياسيون قريبا للغة الألمانية. دونك لو جو مودرن دو هاندبال prend ses ressources au 9e siècle au Danemark sous le nom de handball. دونك الرياضة تقريبا بهذا الشكل المعاصر ديالها عرفات الانبثاق ديالها في القرن التاسع عشر في الدولة ديال الدنمارك، وكانت كتسمى بالهاندبول. اللي خلى هاد الرياضة ولا اللي عطاها لي بيلي ديالها انها تكون على هاد بلوز موان على هاد القوانين اللي كاينين دابا، هو واحد الاستاذ ديال التربية البدنية في ألمانيا كيتسمى كارل شيلينز، ويلي كونسيدري كوم لو بير دو هاندبال، بحال واحد الاب الروحي ديال الرياضه ديال كره اليد. في الاول كانت الرياضه ديال الهوند كتلعب افيك 11 كونتر 11، يعني 11 كونتر 11 ديال اللعابه، كتلعب اون بلانير على الاكستيريور. دونك تقريبا لي زابيس ولا الرياضات كاملين عبر التاريخ ديالهم كانوا هناك تطور في القوانين ديالهم، في ليكيبمون ديال لي جوور، في لو نوم ديال لي جوور، في لي سباس ديال التيران، في لي زاربيتر. مع التطور ديال اللعبه ما كيبانو دي كونترانت اخرين سي نورمال. تشوفوا حتى مثلا الكره ديال القدم راه تطور دائما هناك مستجدات في الريغلومون ديال الكره. Dans les années 1960, le handball à 11 est progressivement abandonné au profit de handball à 7 pratiqué dans des gymnases. دونك مرات في الاول 11 على 11، من بعد بدات كتبان الهوند ديال 7 كونتر 7، واحد الوقت بداو كيتلعبوا بجوج اون ميم طون. كاين دي ماتش كيتلعبوا 11 كونتر 11، وكاين دي ماتش 7 كونتر 7. مي في لي زاني 1960 اللي بدات كتبان لو هوند ا 7 بلوس كو لو هوند ا 11، بدات كتنقص شويه لو هاندبال ا 11، ولات كتلعب في دون دي جيمناز، c'est-à-dire dans des salles couvertes, des salles omnisports، يعني des salles couvertes. المهم في التطور ديال الرياضه ديال الهاندبال هي انها تدخل في الالعاب الاولمبيه، وهذا اللي كان في سنه 1972 1972 pour les hommes et 1976 pour les femmes. Donc entre les deux entrées ça te pèse entre les hommes et la femme presque 4 ans. فاش كنقولوا 4 ans في الالعاب الاولمبيه راه دوره واحده، لان الالعاب الاولمبيه كتلعب كل 4 سنوات، وكان متوقع ان هذه السنه تنظم في اليابان، ولكن مع كوفيد 19 تاجلت الالعاب الاولمبيه الصيف المقبل ديال 2021.
À notre droit au règlement, on va essayer plus ou moins de simplifier le règlement de handball. غاديش نهضروا على بزاف ديال القوانين، نهضروا على القوانين اللي غادي نحتاجوهم بزاف sur le champ, في les terrains, في le milieu scolaire. Donc نهضروا le terrain, dimension terrain, نهضروا le déroulement de jeu, le rôle des joueurs et leur poste, plus les fautes à ne pas commettre. Donc نبداو. أول حاجة ملعب. Donc الملعب là on l'appelle aussi l'aire du jeu. C'est sous forme d'un rectangle de 40 mètres x 20 mètres. Au niveau de l'aire de jeu, on doit parler d'une surface de jeu, les deux surfaces de but, les deux lignes de touche et deux lignes de but. Faites attention, mes élèves, concernant les mots, ce sont très importants de comprendre et de l'apprendre pour nous aider à comprendre plus le règlement. Donc chaque mot est très essentiel. Il y a une différence entre la surface du jeu, c'est pas la surface du but, l'aire de jeu, c'est pas la surface de but, ni la surface du but. Ligne de touche, c'est totalement différent de ligne de but concernant le règlement. Donc après, on va savoir un schéma pour simplifier plus ou moins ces mots techniques. Plus on a le but, ou المرمى, c'est عبارة عن مستطيل فيه 3 أمتار x 2. Il se place au milieu de la ligne du but. On a la zone de 9 mètres, elle est tracée en pointillé. Donc هذه المنطقة ديال 9 أمتار كترسم بخطوط متقطعة كما عندنا في الملاعب ديالنا في المؤسسة. وهي اللي كنعبروا لها على لين دو جو فرون. فاش كنقول لو جو فرون هي الرمية الحرة. لو جو فرون. عندنا لو جي دو 7 متر. Au niveau de terrain, on trouve un petit trait de 7 mètres, une distance de 7 mètres avec la ligne de but, et c'est la zone où on exécute les pénaltys. Il se trouve entre la zone de 9 et 6 mètres, et dernièrement la zone de 6 mètres ou bien la surface du but. Cette surface est réservée pour le gardien du but. يعني منطقة المرمى. Donc هنجيو pour plus d'éclaircissement في هذا الشيما. Donc ردوا البال الله يرضي عليكم. Donc première des choses اللي نهضر عليها أنا l'aire de jeu. L'aire de jeu هو الملعب. عبارة عن مستطيل كامل هذا كيتسمى l'aire de jeu فيه 40 متر في الطول و 20 متر في العرض. مزيان. عندنا لا سيرفاس دو بوت هي هاد البلاصة الزرقاء منطقة المرمى. من هاد لين حتى لهاد المنطقة هادي فيها 6 ديال الأمتار. وعندنا لا زون د 9 متر هي هادي اللي هنا افيك اللي تراسي اون بوانتيي يعني بخطوط متقطعة. هادي منطقة كتسمى منطقة ديال 9 متر. دونك هاد المنطقة الصفراء كاملة اللي عندنا هنا هي لا سيرفاس دو جو. هي البلاصة اللي كنلعبو فيها كتسمى لا سيرفاس. هي هاد البلاصة الصفراء كاملة هنا. دونك لا سيرفاس دو جو تيغال l'aire de jeu moins les surfaces du but. دونك الا بغينا نهضروا لا سيرفاس دو جو المنطقة اللي كنلعبو فيها هي منطقة ديال الملعب كامل ونحيدو منها لي سيرفاس دو بوت. مزيان. دونك عندنا المرمى كي قلنا 3 متر ف 2 متر. عندنا لو جو هي هادي ديال 7 ديال الامتار. دونك عندنا 6 هنا 7 وهنا 9. دونك هادي من هنا فين كنلعبو لو جي دو 7 متر ولا بينالتي هنا فين كتلعب. عندنا لا لين ميديان اللي قسمينا التيران بالنص. وعندنا لي لين مهم الله يرضي عليكم هاد القضيه ديال لي لين ردوا معاهم البال. عندنا لي لين دو توش هما هادو. عندنا لا لين دو توش هنا في لونغور دي تيران وعندنا ان اوتر لين دو توش هو فهنا. عندنا دو لين دو توش وعندنا دو لين دو بوت هما هادو اللي مهمين حتى هما. دو لين دو بوت كيتسموا لين دو بوت. لين دو بوت. عندنا لين دو بوت هنا وعندنا لين دو بوت هنا 20 متر اللي فيهم. دونك مهمين هادو لان يعاونونا في رجلهم باش نعرفوا كاين ديكا اللي خصنا نستافدوا منه. دونك déroulement de jeu كيفاش كيدوز المقابله. لو طون دو جو دومي طون دو 30 مينوت. دونك لو جو كيتلعب المقابله جوج ديال الاشواط كل شوط فيه 30 دقيقه بيناتهم واحد اون بتيت بوز دو 2 مينوت ديال 10 ديال الدقائق. دونك اول حاجه اللي نهضروا عليها لا غوميزون جو كيفاش كيبدا اللعب عندنا. Donc au début de match, la balle est mise en jeu depuis la ligne médiane à condition que tous les joueurs se situent devant la ligne dans ce propre camp. أول حاجة غنبداو المقابلة. اللعبة غيكونوا عندنا في الوسط
غيكونوا عندنا في التيران. دوك اللي عندهم بوزيسيون د لا بال اللي غيبداو الكره هما الاولين ليكيب اللي عندهم بوزيسيون د لا بال. واحد اللاعب اللي يكون عنده البالون خصو ضروري يحط واحد الرجل في لا لين ميديان، ديك لا لين اللي قاسمه نص ديال التيران، واللعابه اللي معاه يكونوا كلهم معاه في ديك لا زون، ما يكونوش واحد في لا زون الاخرى ديال ليكيب الاخرى، لا في لا زون ديالنا حنا غنبداو دوك كتكون في لا زون ديالنا. كنتسناو السيفلي ديال الاربيط كيعطينا لو سينيال وكنبداو لو جو. نفس القضيه بالنسبه لي تماركا شي بيت. دونك اين فوا شي بيت اكوردي كيتسجل شي هدف، نفس القضيه كنمشيو لا لين ميديان، اللعابه ديالنا كلهم كيكونوا في نص التيران ديالنا، كنتسناو السيفلي ديال الاربيط عاد اون جو لا روميز اون جو ديالنا. اين فوا لا بال سور د لا لين دو توش، دونك ردوا البال هنا مزيان، اين فوا لا بال خرجت لينا من لا لين ديال التوش، خط ديال التماس، ليكيب الاخرى كتلعب لينا جو بحال دابا حنا خرجنا كره التوش، ليكيب الاخرى غتلعب روميز اون جو ا كونديسيون دو ميتر ان بي سور لا لين. غتلعب بلاصه ملي خرجت الكره، شرط ان ضروري اللاعب يحط رجليه واحد الرجل على الاقل، واحد الرجل يحطها فوق لا لين دو توش، ضروري يحط رجليه فوق لا لين. دونك هذه خاصيه في الرياضه ديال كره اليد عكس الرياضات الاخرين، خصنا ضروري نحطوا رجلينا فوق الخط ونتسناو السيفلي ديال الاربيط. سي ان ديفونسور الا كان واحد مدافع خرج البالون ديغيير لا لين دو بوت، دونك ردوا البال لا لين دو بوت هنا هضرنا على لين دو توش، هنا لا لين دو بوت، ليكيب اتاكونت جو ان جي دو كوان. دونك الا كان واحد المدافع خرج البالون ديغيير لا لين دو بوت، ليكيب اتاكونت ليكيب اللي في الهجوم كتلعب جي دو كوان، كتلعبوا من القد ديال التيران كيتسمى جي دو كوان، بحال نقولوا بلوز او موان كورنين في الفوت، لكن نقولوا كورنين في كره القدم في الفوتبول كيتسمى جي دو كوان عندنا في الهون. دابا المهم عندنا شنو هو الفرق اللي عندنا مع هاد الاولى الثانيه، شنو هو دابا اللي هما بيناتهم. الا كان واحد المهاجم ولا حارس المرمى قاص البالون قبل ما تخرج مورا الخط ديال المرمى لا لين دو بوت، الغارديان ريكوبير لا بال اي لو مي اون جو، الحارس المرمى هو اللي كيشد البالون وكيدخل لا سيرفاس بي ديالو كيدير لا غوميز اون جو، ما كيلعبوش جي دو كوان. مفهوم؟ يعني مهاجم ضرب كره، حارس المرمى خرج الكره مورا لا لين دو بوت ديالو، مورا لا لين دو بوت ديالو هو اللي كيلعب الكره، ما كيعطيش جو دو كوان ليكيب ادفيرس. باغ كونطخ سي لا بال توشي لو غارديان، بالون الى غارديان خرج البالون وخرجت في لا لين دو توش، ليكيب الاخرى كتلعب لا توش، ماشي الغارديان اللي كيعاود يلعب. دونك هنا كاينه لا ديفيرونس واش البالون خرجت في لا لين دو توش ولا خرجت في لا لين دو بوت. من بعد راه درت واحد الشيما بور سامبليفي بلوس لي شوز. دونك فوالا هادي هي الشيما. دونك حاولت ندير ان بتي شيما ما كثرش لي جوار بزاف، راه من بعد نهضروا على العدد ديال اللعابه. دونك مثلا هذا مهاجم، هذا الخضر مهاجم، هذا ديفونسور، وهذا غارديان ديال هاد ليكيب هادي مارون، هادو نقولوا بلوز او موان فير. دونك الحاله الاولى مثلا هاد المهاجم ضرب الكره، الغارديان خرجها في هاد لا لين دو بوت، خرجها هنا لا لين دو بوت. دونك الحارس المرمى غتكون عنده البالون هو، وغادي يدخل هاد لا سيرفاس دو بوت ديالو وغادي يلعب روميز جو، غيلعب لو جو عادي. الحاله الثانيه الا ضرب كره دار ان تيغ، غارديان ديفي لا بال فيغ لا لين دو توش، خرجت لهاد الخط ديال التوش لا لين دو توش، هاد ليكيب هي اللي غتلعب عاوتاني كره من هاد البلاصه، تحط اللاعب خصو ضروري يحط رجليه فوق لا لين ويلعب لا غوميز اون جو. دونك هادي بالنسبه لحارس المرمى مع المهاجم. دابا نهضروا المهاجم مع المدافع. هذا كان غيدير ان بتي تيغ، جا ديفونسور قدامو ديفيال لا لين، جات فهاد لا لين دو بوت هنا. دونك هاد ليكيب فيغ غيجي لهاد البلاصه هادي بالضبط، غيحط رجليه فوق هاد فين كيتلاقى هاد الخط ديال لا لين دو توش مع لا لين دو بوت، غيحط رجليه هنا ان سول بيي وغيلعب لا غوميز اون جو. الحاله الاخيره ضرب مهاجم كره ديفيا ديفونسور ولا حيده، مشات لا لين دو توش، غيجي هاد اللاعب لا لين دو توش غيحط رجليه فوق لا لين دو توش ويلعب لا غوميز اون جو. دوك هادو هما الحالات اللي عندنا بشكل مبسط. هنا غنهضروا لي غول دو جوار، ادوار ديال اللاعبين وحتى نهضروا على لي بوست ديالهم. دونك نو زافون ماكسيموم 7 ديال اللعابه، عندنا حد اقصى 7 ديال اللعابه يتكون من حارس مرمى زائد 6 جوار دو شون، حارس مرمى بالاضافه الى 6 لاعبين ديال الملعب. نهضروا دابا على لي بروبريتي بلوز او موان ولا لي سبيسيفيسيتي ديال شاك joueur en général et le gardien de but. Donc, on a le gardien est le seul joueur qui a permis d'entrer dans la surface du but.
هذه منطقة محظورة على جميع اللعابة باستثناء حارس المرمى. دونك كل فريق عنده منطقة ديال المرمى ديالو، الحارس الوحيد هو اللي عنده الحق انه يدخل ليها. لي جوور دو شون نون با لو دروا دونطري. دونك هنا باش نشرحوا، اللعابة ما عندهمش حق يدخلوا لا سيرفاس دو بوت نهائيا ومطلقا، ميم يقيسوا الخط. دونك الا كان لو جو ملعوب وقاس اللعاب قاس الخط ديال لا سيرفاس دو بوت، كيتعتبر دخل غير يقيسها، لان لا لين كي ديليميت اون زون il fait partie de cette ligne de cette zone. يعني واحد لا لين كتحدد لينا واحد المنطقه، راه ديك لا لين جزء من ديك المنطقه. دونك الا دخل لها اللعاب راه فوت. دونك ما غاديش ندخلوا في لي طاي بزاف، لان الا ما كانتش الكره بعيده يقدر اللاعب يدخل واش كونسيون ما كونسيون. دونك حنا باش نبسطوا الامور علينا غنقولوا للعابه في كوتي سكولير بلوز او موان، اللعابه ما عندهمش حق يدخلوا لهاد لا زون هادي ديال لا سيرفاس دو بيت. مفهومه؟ شريطه ان اللاعب بغى يتيري يقدر ينقز قبل ما يقيس هاد لا لين، قبل ما يقيس لا لين ديال المرمى، ينقز يدير ان تيغ، يعني يطلق البالون من يديه ويهبط ديك سات لا سيرفاس دو بيت. الا كان بيت راه يتسمى بيت اكوردي، هذا هدف مسجل ومقبول. ضيعه راه ضيعه، ولكن خصو ينقز قبل لا لين، قبل لا سيرفاس دو بيت، ما يخصوش يقص الخط، ينقز يطلق البالون من يديه عاد يهبط سون كان بروبليم. بالنسبه للمدافع ما عندوش الحق يرد الكره الحارس ديال المرمى الا كان هذا الاخير، يعني حارس المرمى كاين في لا سيرفاس دو بيت. دونك ممنوع ان الحارس يرد الكره، المدافع يرد الكره للحارس المرمى ديالو الا كان الحارس كاين في المنطقه ديال المرمى. الا خرج الحارس من المنطقه ديال المرمى كيولي بحالو بحال اي لاعب، ممكن يلعبوا معاه لي زوطخ جوور سون اوكان بروبليم فاسيلمون. كذلك عندنا واحد الشرط هنا، هو ان هذا الحارس فاش يريكوبير لا بال ما يرجعش بها لا سيرفاس دو بيت ديالو. بحال دابا خرج من لا سيرفاس بلا بالون بلا والو، عطاه ليه صاحبو، الا رجع بها لا سيرفاس دو بيت فوت. عندنا الحارس المرمى يقدر يتصدى الكره باي جزء من الجسم ديالو الا كان في لا سيرفاس دو بيت، رجلي، لي بي ديالو، لي جونو، لا طيط ديالو، كلكو سوا هاد لا بارتي دو كور. اللعابه ما خصهمش يقيسوا الكره بلي مومبر انفيريور، يعني بالاعضاء السفلى ديالهم، خصوصا تحت الركبه، من الركبه لتحت اللاعب ما عندوش الحق يقيس الكره، باستثناء الا قاستو لا بال انكونسيامون ولا انتونسيونمون. انكونسيامون يعني انكونسيامون ما عندوش نيه انه يقيسها، قاستو لا بال سواء مهاجم قاسو سواء كره قاستو عن غير قصد. لو جوور ne peut pas garder la balle plus de 3 secondes. اللاعب ما يقدرش يشد لا بال اكثر من 3 ثواني بلا ما يبقى يدربلي بها. ولو جوور ما يقدرش يدير 3 ديال الخطوات بلا ما يدربلي. دونك هادو بشكل مبسط بلا ما ندخلو في لي ديتاي بزاف ديال لي 3 با. دونك لي بوست، حاولت انني نهضر على لي بوست ديال لي جوور باش بليزيو ما تكون عندنا اون اورغانيزاسيون كوليكتيف او كور او دورون لي ماتش. دونك حاولت ندير اون اتاك اون ديفونس، رغم ان البوزيسيون ديال لي جوور عنده علاقه حتى بالتكتيك، واش لاعبين 6-0 ست اللعابه كلهم في المنطقه، واش لاعبين 5-1 ولا لاعبين 3-2، سا ديبون لي تاكتيك ديالنا. ولكن اون جينيرال غنلقاو اللعابه ديالنا بحال هكذا اون اتاك. عندنا هاد اللاعب كيتسمى دومي سونتر اللي كيكون في الجنب ديالو كيتسمى غير دروا، هنا غير غوش، قدامو بيفو كيكون غالبا بين هاد المنطقه ديال 6 و9 ديال الامتار. وعندنا لي غوش كيكون في الطرف الايسر، وعندنا لي دروا في الطرف الايمن. دونك عندنا دومي سونتر بلوز او موان هو لو ريليور دو جو ولا ديستريبيوتور ولا كيفرق لي بال بليس لو كومبينيزون اللي غيدارون. نفس الامر هنا، عندنا الي غوش هنا في المنطقه الدفاعيه في لا ديفونس، هنا عندنا الي غوش اريير دروا، بيفو كيولي في هذه المنطقه الدفاعيه، عندنا لاغيير دروا ولي لي دروا. وهنا بلاصه دومي سونتر هنا كيولي اسم اخر كيسمى اريير سونتر، هذا كيتسمى اريير سونتر. دونك راه تقريبا نفس الاسماء باستثناء هنا كيكون اريير سونتر وهنا كيتسمى دومي سونتر. دونك بالنسبه لي شونجمون عندنا
بالنسبه لي شونجمون عندنا في لو جو ديالنا كيكون لي شونجمون ليبر. عندنا التغيير ديال اللعابه كيكون بصفه حره، يقدروا اللعابه يدخلوا سون كان بروبليم، باين يتسناو سينيال ديال الاربيط بدون واحد العدد محدد ديال التغييرات، باستثناء واحد الحاجه اللي مهمه هما خصهم يحترموا هاد لا زون دو رومبلاسمون. دونك اللاعب ماشي يدخل في اي منطقه بغا، لا هاد الفريق بحال اللي هنا خصو يدخل من هنا، هاد الفريق خصو يدخل من هنا، دونك ضروري خصهم يدخلوا من هاد البلايص هادو. سينو الا درت شي فوت سواء داك اللاعب اللي يدخل ولا اللي خرج، راه الاربيتر كيسوكسيوني ب 2 مينوت. لي فوت انو با كوميتر. دونك شنو هما التغييرات، شنو هما الاخطاء اللي ما خصناش نديرو. دونك اول حاجه الى انتردي داغاشي لو بالون او دو لو فرابي دون سي مان. دونك اللاعب ما عندوش الحق يحيد البالون من يد لاعب اخر، يعني يحيد البالون من يدو ولا يضربها ليه وهو شادها المنافس في اليد ديالو، انه يجي قدام لو شومان ديالو سواء بايديه سواء بلي بغا الادروع ديالو ولا يديه ولا رجليه ولا انه يدفعو. دونك ما عندوش الحق، ما عندوش حق انه يجرو ولا لو سانتور، يعني يشدوك املك داير لا سانتور ولا انه يدفعو، ولا لاعب غادي كيجري ويجي سوا يتلاح عليه يعني بلا كورس يجي قدامه ولا اون سو طون يجي قدامه اون سو طون. انا un petit remarque, tu peux gêner ton adversaire sans le retenir ni le frapper ni le pousser. يعني تقدر انك ديرونجي لادفيرسير ديالك باستثناء انك ما عندكش الحق انك تشدو، ولا ولكن تقدر تجيني تجي قدامه ما تخليش يشوف البالون، ما تقدرش تخليه انه يشوف لو بيت ديالو، ممكن. الله اكبر الله اكبر. دونك ابتي بوز افيك مع الاذان. دونك باش نكملوا ليكزيكسيون ديال لي فوت. دونك قلنا تقدر اللاعب تجيني تجي قدامه، ما تخليش انه يجي قدام لادفيرسير، تجي قدامه ما تخليش يتيري، ما تخليش تكون لا في ديالو قدامه بلا انني نجبدو بلا ما ندفعو بلا ما نضرب. دونك هنا الا درت لا فوت ليكزيكسيون ديال لا فوت، دونك هنا شي حوايج مهمين عرض عليكم. دونك اول حاجه لا فوت سو جو لوندغوا او فوزافي كومي لا فوت. دونك عندنا في الهوند فين دار الخطا، فين كنلعبوا داخل رقعه الملعب ماشي على برا. دونك الهوند بحال الشكل ديال كره القدم، الفوت دار وسط التيران كيتلعب وسط التيران. با كونطخ كره السله لي فوت كيداروا لينا برا ديال الملعب ماشي في الداخل ديالهم. الهوند لا، بلاصه فين دار لا فوت فين كيتلعب، وخص اللعاب بحال دابا حنا عندنا دارت علينا لا فوت شدنا بوزيسيون د لابار. دونك لو ديفونسور تكون بينو 3 ديال الامتار. السيفلي نطلق بالون ميديا ديك الساعه يجي عندي ماشي مشكل، ولكن خص لو مومون فاش كتلعب لا فوت تكون لا ديسونس بين لي ديفونسور لي زاتاكون 3 متر. مهمه هاد القضيه دي، لا ديسونس ديال 3 متر بين اللعاب اللي غيديروا لا فوت و لي زادفيرسير. الخطا الا دار بالمنطقه ديال 6 الامتار و 9 متر، الا كان الخطا دار بين 6 و 9 متر، لو جي فرون الرميه الحره كتلعب ديغيير مورا المنطقه ديال 9 متر، واللعابه بحال دابا مثلا لي زاتاكون كاملين كيخرجوا برا ديال المنطقه ديال 9 متر، و لي ديفونسور كيكونوا على المنطقه ديال 6 ديال الامتار باش تبقى ديما لا ديستونس ديال 3 متر. غنهضروا بشويه على بينالتي. دونك الا كان واحد بحال اتاكون طالع غير ماركي ولي ديفونسور جا قدامه، يعني كانت واحد الفرصه سانحه للتسجيل وجا قدامه داك الديفونسور كتعطى بينالتي. ولا مثلا انا مهاجم، المدافع المو جيني وهو حط لا لين ديالو، حط رجليه لو بي ديالو فوق لا زون ديال 6 متر، هنا حتى هي كتعطى بينالتي.
دونك حاولنا نبسطوا الريغلومون ديال الهوند. Merci mes chers élèves, vraiment vous manquez énormément. Je vous souhaite bon Ramadan, Allah يتقبل منا, Inch'Allah plus d'espoir. On garde toujours unis, toujours on reste en communication entre nous, avec vos camarades, avec vos professeurs, avec vos familles. Inch'Allah الأمور غتكون أحسن في القادم ديال الأيام. نتمنى لكم صحة جيدة. نتمنى إن شاء الله أن هذه السنة الدراسية تسالي على أحسن الأحوال avec un taux de réussite اللي إن شاء الله يكون كبير. جو فو سوتيان وكنتمنى إن شاء الله أن الأمور تكون إن شاء الله الأفضل. شكرا، et à la prochaine إن شاء الله.